Papa, c'est un artiste, artiste peintre. Papa رسام. Papa artiste artiste في كلش. الله يبارك. ولادي خرجوا له، surtout ايفا. ودوكا شكون راه يتبع فيها؟ شتو دوك الرسومات تاع مور الباب؟ هذوك تاع ماشي تاع ايفا، هذوك تاع ادم. هادوك تاع ادم. زعما il essaye même si ما فيش واش يخرج، mais il essaye، il essaye مسكين. اقسم بالله الله كري صح تحكم نكذب عليكم والله العظيم. surtout دوك تاع مور الباب، عليكم اللي ما شفتهمش، شفتهم غير اليوم، شفتهم اليوم هادوك تاع مور الباب. باش خرجت من باش راني رايحه. Tout ça، المهم رسموا لي علم الجزائر، راني فرحانه. المهم كاين حب الوطن، المهم الروح الوطنيه، هذاك هو الصح. وعيني تشوفوا لنا، عيني تشوفوا لنا، يبقى عندي زهرنا.